بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف स्टार्ट करो إيلافهم رحلة الشتاء والصيف رحلة الشتاء تا है رحلة الشتاء والصيف رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا एक्सटेंडिंग فليعبدوا رب वाव कहाँ से है فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف